كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين يعلمون ما تفعلون يصلونها يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم اجعل القرآن عظيم ومنيع قلوبنا ونوع أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا يا مولانا تلاوته أثناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا آمين يا رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن